السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم يا شباب. بنكمل مع بعض لاب الفسيولوجي اللي بعنوان superfacial somatic spinal reflex. معاكم دكتور ايمان باشا. الريفلكس النهارده اسمه سكراتش ريفلكس، وده بنعمله في حياتنا اليوميه اللي هو الهرش، انك تهرش. طب امتى بحتاج الريفلكس؟ لما بيكون عندي اتشنج، اكلان، بيعمل تو اند فرو سكراتشنج موفمنت. ايديك تفضل رايحه جايه كده، لا بتهرش، يعني حركه الهرش بالمنظر ده. كلنا ممكن بنعمل كده، بنتعرض لاي نوع من انواع الاكلان بيحصل على ايه في جسمنا. ده اسمه سكراتش ريفلكس، سكراتش ريفلكس. طيب في كمان حاجه اسمها جراسب ريفلكس، ان الريفلكس هتمسك حاجه. بيقول لك لو if the palm of the hand، لو حاجه اتحطت في ايدين شخص touched by an object، يعني في شيء حطيته في البالم بتاع الهاند اللي هو باطن اليد باوبجكت معين، ان الفينجرز بيحصل ان الفينجرز كلوز اراوند الاوبجكت، الفينجرز بتمسك الاوبجكت ده. ومش كده وبس، والفليكسور ماسل كونتراكت، بحيث ان if the object pulled الفليكسور ماسل كونتراكتس والاوبجكت هيلد مور فيرملي، والفينجر تمسك على الاوبجكت ده، على الجسم ده، مش عارف تطلعه خالص. تمام. ده الريفلكس. هوريكم صوره ليه دلوقتي. السنتر بتاعه يا شباب anterior horn cell cervical 6 و7 و8 وثوراسيك 1 segments. تمام. الريفلكس ده بقى موجود فين طبيعي؟ موجود في النيولي بورن انفانتس، وموجود في بعض القرود المانكس، موجود في الأطفال حديث الولادة، وموجود في المانكس. ده موجود كده طبيعي يعني، وبعد كده اما بيكبروا بيختفي. طب ليه هو بيبقى ابسنت في الادلت او ابسنت في الكبار؟ ليه بيختفي بعد كده؟ لان بتبقى ويل ديفلوبت بعد كده البري موتور اريا 6، وبيبقى تعمل له سبريشن. it is absent في الادلت، بيبقى مش موجود في الكبار، عشان هو normally suppressed بالبريموتور اريا 6. بعد كده البريموتور اريا 6 بتبقى ويل ديفلوبد، بتبدا خلاص اكتملت وكده، وتعمل له سبريشن، تعمل سبريشن لمين؟ للجراسب ريفلكس. طب فهمينا اكتر، جراسب ريفلكس شكله ايه المنظر ده؟ لو انا عندي البالم اوف هاند جوه اهي، حطيت اوبجكت وليكن هو الفينجر بتاعي مثلا، وجبت الطفل الصغير اللي قدامي مثلا كمثال، وحطيت صبعي جوه البالم بتاعته، تبدا الفينجرز بتاعته كده تمسك على صبعي، والفليكسور ماسل كونتراكت وهولد ات مور فيرملي. تمام. ده منظر الجراسب ريفلكس. طيب في كمان ريفلكس اسمه positive supporting reflex. pressure of the body weight on the feet during standing، ضغط الوزن الجسم على الرجلين أثناء الوقوف. ده بيعمل contraction of all muscles of the lower limb، ويعمل support للبودي في حالة الوقوف. طب السنتر بتاعنا anterior cell number 1 sacral 1. عايزه تقولي ايه يا دكتوره في البوست سبورتنج ريفلكس ده؟ ان احنا كنا بنعمله كل يوم واحنا ماشيين واحنا واقفين. البادي ويت بتاعنا بيخلي يحصل كونتراكشن للانقباض في الماسل في عضلات اللور ليمب، فده نوع من انواع تبقى كونتراكتد كده عشان تبقى بتعمل تدعيم وتعمل سبورت وتعمل تسند جسمك ان الرجلين تتحمل وزن الجسم اثناء الوقوف. تمام. بوزيتيف سبورتنج ريفلكس. ده منظر كده، حتى يعني ده ما يجي الطفل كده، تيجي عايز تشوف الريفلكس ده اخباره ايه، تبدا توقف الطفل كده بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده يا شباب. طيب ما تيجوا بقى كده ناخد اكزامبلز كده لشويه اسبي، او شويه اسئله ممكن تيجي لك ازاي. يجي لك رسمه زي اللي قدامنا دي مثلا. دي طبعا انا بتكلم على الريفلكسات اللي احنا خدناها كلنا على مدار الفيديوهات دي. what this reflex؟ ايه الريفلكس اللي قدامي ده؟ بس تقول اسمه، هتقولي plantar reflex. حبيت اسال اسئله اكتر، طب plantar reflex، طب ده ايه؟ ده normal response. plantar flexion، طب ده ايه الاولاني ده؟ طب ده ايه؟ ده abnormal response بابينسكي sign، يحصل dorsiflexion of the big toe، fanning of other thing، اللي هو انا بقول في الرايت normal response، في الليفت بابينسكي sign or abnormal response. ببساطة كده. بس what is this reflex؟ reflex ده اسمه ايه؟ اسمه plantar reflex. سهلة. مثال تاني، ايه الريفلكس ده؟ جالك صورة زي دي تقولي grasp reflex بس. طب لو بسألك سؤال عليها، بتحصل فين طبيعي؟ في النيول بورن انفانتس، بتحصل في المونكس. طب بتحصل في الادلت؟ ما بتحصلش، عشان عنده بتبقى سبريست بالبريموتور اريا 6، بريموتور اريا كورتكس او 6. تمام. خلاص، اسئله بسيطه كده. ده مثال تاني. طيب في البلانتر ريفلكس، which of these images represent abnormal response؟ انهي صوره تمثل abnormal response؟ ايه رايكم؟ مين؟ اكيد طبعا جاوبتوا ان شاء الله. 1 يمثل normal، 2 يمثل abnormal، يبقى السؤال بتاعي 2 abnormal response. طب بيقول لك what is it called؟ يا ده اسمه ايه؟ بسميه ايه الابنورمال response ده؟ احنا بنقول abnormal response وده يسمى ايه؟ بابينسكي sign. dorsiflexion of the big toe
and fanning of other fingers. دي بعض examples اللي ممكن الأسئلة ممكن إيه تيجي لك إن شاء الله بسيطة. Thank you، بالتوفيق ليكم يا شباب.